القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العلي العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحيي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد أحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن البالي متعال التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع النافع النور البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الرؤوف الكريم العظيم الله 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 तू मालिक जीन बशर या अल्लाह तू मालिक जीन बशर है या अल्लाह तू अहद है तू अबद है अल्लाह तू अहद है तू अबद है अल्लाह अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह को भी है प्यारे मेरे सरकार के गेसो मेरे रब को